السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ احوالكم مزيانه؟ ايوا نطلب الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد جديد ان شاء الله. جبنا لكم شقه للكراء في امسا، قريبه للبحر، قريبه جدا من البحر. يعني عندها مسبح وعندها كراج طوموبيل خاص بها. الشقه جديده، الاساس ديالها جديد بكل شيء ديالها، يعني بآلة التصبين، بالثلاجة، بالكالينتادور، بالبلازما، المهم المسائل ديالها كاملة، بالكليمة. شي حاجة جديدة ونقية. صافي الخوت، واللي بغاها ان شاء الله وعجباتو بطبيعة الحال غتعجب كلشي، حيت راها باقا جديدة، والصراحة الموقع ديالها مزيون، وحتى يعني الفينيسيون ديالها جديد، كلشي جديد ومأتسة ديكشي. الصراحة روعة. اللي بغاها ان شاء الله يدخل عليا في الواتساب، يسرد لي ولا يتصل بيا ويعمل معايا فوقاش بغاها، والله يجي بالسهلة والتيسير. حنا جبنا لكم الجديد حيت شحال من الناس بقاو اللي بغاو الكرا، شي حاجة نقية، شي حاجة جديدة، يعني ما تلقاوش احسن من هاد الشقات هادو اللي غنوريكم. بقاو معنا في الفيديو باش تشوفوها ان شاء الله. صافي خوتي. بسم الله على بركة الله. كاينه هاد الشقة هادي الكرا، الشقة نقية مزيونة، الطابق الأول، يعني مفينية بكل شي ديالو. هذا هنا كاين الصالون، ملي كندخلو كنلقاو الصالون ها هو. الصالون عنده الباركون، عنده يعني واحد الباركون، عنده الإطلالة هنايا، باركون كبير فين تجلس إلا بغيتي. الباركون المسبح كتشوفوه معنا ها هو، تما كاين مسبح. ها انتما يعني الشقة مجهزة بكل شيء كما قلت لكم. الشقة يعني مجهزة بالأثاث ديالها كامل، يعني حسب راسك في لوطيل. كاين كليمة ها هي، وكليمة من النوع الممتاز سامسونج. بلازما ها هي، حتى هي سامسونج 42. الفراش نقي وجديد. هاد الصالة ها هو باقي نقي. ها انتم خوتي، يعني اللي بغى يجي يرتاح، اللي بغى يجي يدوز العطلة الصيفية ما يلقاش احسن من هاد الشقة هادي. وقريبة للبحر، عندها المسبح، عندها باركينغ السيارة ديالها. كاين هنا بيت النوم الاول، ها هو حتى هو نقي بكلشي ديالو باقي جديد، يعني كلشي جديد. هاد الفراش يلاه دخل جديد. هذا هنا السرجل، هذا الماريو، ماريو د العيال. ها انتم الخوت، هذا يعني البيت الاول تبارك الله، البيت كبير متسع فيه جوج كيمان بالماريو ديالو كلشي. كما قلت لكم كاين هنا كليما، كاين كالينتادور، كاين حتى لابادورات الصبين، كاين كلشي، الثلاجه جديد، كلشي جديد. هذا هنا الحمام، هانتوما كتشوفوا الحمام مجهز بكلشي ديالو، وكيخدم هذا بالبصمه. هذا هنا فين دير داكشي ديال الحمام. هنا كاين الباب، كاين الدوش، ها هو. يعني الصراحه اللي بغى النقاوه واللي بغى يعني يكري داكشي، يكري في حاجه مزيونه ونقيه، ما يلقاش احسن من هاد البلاصه هادي. ها انتم هذا بيت النوم، ها هو عنده هذا الرواق، هذا كيطلع ويهود. بيت النوم مجهز بكلشي ديالو، ها انتم كتشوفوه بالماريو بكلشي. وهادشي نقي، يلاه تشرى هادشي، هاد الاثاث يلاه تشرى باقي نقي.
هذا السرجيم هنا عنده الاطلال على البحر، يعني هاد الشقه بينها وبين البحر يلا 5 دقائق على رجلك، يعني واحد 300 ولا 400 متر. هذه الكوزينه، ها هي الثلاجه تبارك الله كبيره، حتى هي ديال سامسونج، باقا جديده، باقا خوتي جديده نتوما كتشوفوها. هذا هنا المطبخ، عنده هنا واحد الباركون، عنده هذا المقعد اللي فيها الود، هانتوما كتشوفوا. يعني الصراحة هاد الشقة زعما ممتازة. هذه هنا كاينة لابادورا، ها هي حتى هي سامسونج، باقا جديدة حتى هي. هذا هنا الكالينطادور مسخون، وهذه هنا الكليمة سامسونج. باش يعجبك يعني عنده غير الماركات الواعرين، يعني الدار مفرشه بالاثاث غير اللوخو، غير داكشي غير مزيون. صافي الخوت، البحر ها هو قريب غير هنايا، البحر قريب. اللي بغى هاد الشقه يتصل. هانتوما خوتي، يعني النقاوه تبارك الله. لا بيسين عندك، يعني لا بيسين داون فيه. الكراج طوموبيل عندك حق فيه، تنزل باركي الطوموبيل ديالك، وكيبقى الموقع ممتاز، يعني قريبه البحر قريبا كلشي. صافي اخوتي، ها انتم ها الصاله كبيره تبارك الله، ها الباركون الاول. من لهنا كما كتشوف معنا كاين هنايا بلازما كليمه، هنا كاين كوزينه، تما الباركون فيه لابادورا. هذا البيت الاول، هذا البيت الثاني، هذا الحمام. الحمام مجهز بكل شيء ديال، المهم هادشي يعني مجهز، اجي واسكن وخذ راحتك واستراح. صافي اخوتي، اللي بغاها يدخل عليا في الواتساب ولا يتصل بيا ويعمل، يعني يقول لي المده شحال باغي ونعدلو ريزيرفيو له باش يجي يلقاها يعني خاويه نيشان يدخل لها. صافي الخوت، يلا خوتي كنشكركم بزاف وتحياتي والسلام عليكم. حتى اللي بغى شي شقات اخرين كاين عندي، الخير موجود، كاين شقات اخرين، كاين الخير موجود الحمد لله. صافي، مرحبا بكم عندنا في امسا، وعواشركم بروكا، راه دابا قرب العيد الكبير، والله يدخلوا عليكم بالصحه والعافيه ان شاء الله، وباش ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي. والله لا يحشمنا يا ربي، حنا ديما كنجيب لكم يعني الجديد، وكنجيب لكم الحاجه اللي تناسبكم، اللي في المتناول. ها انتم اخوتي شوفوا على شقه خيره مأتسته بكل شيء ديالها. كما كتشوفوا معنا، هذا هو الكراج الخاص بكل، يعني الخاص بكل شقه، والخاص باي سياره اللي بغى يحط السياره ديالو هنايا. كراج كبير، كتحط الطوموبيل وكتطلع ديريكت في الدرج، يعني كتطلع ديريكت الشقه ديالك. انا يعني جبتكم واحد الاطلاله باش تشوفوا الكراج كيف عامل. يعني هذا هو الكراج، كتحط الطوموبيل هنا، ومن هنا كتطلع بالدرج نيشان من الدار. دابا نمشيو باش تشوفوا معنا المسبح.